والله يا جماعة الخير والرب شاهد علي، صار لي شهر واسبوع او شهر واسبوعين والكحة ذبحتني ذبح. ما انام الا انا كح بطريقة ما تتخيلونها. كل شوية كح. جربت كل الادوية، حطيت اكسجين ما فيني ربو، حطيت وايد اشياء ما فاد. سويت زنجبيل، شربت زعتر، كلت عسل كل يوم الصبح على الريق، ما فاد. امس اول مرة اجرب هالشيء. شو هذا؟ هذا كركم. هالكركم اللي انا كنت اعرف شو يوم يقول لي كركم، كنت اقول شو كركم كنا نسوي اذا كسرت يادينا ولا ريلي انكسرت احطي كركم وملح ويومين وامورها طيبه. لكن قالوا لي اشرب الكركم هذا. امس اول يوم، من امس لليوم انا الكحه ما اعرفها. والله اتمنى هالفيديو يوصل لكل شخص يعاني من الكحه. جرب الكركم اخواني. هذه طريقه الكركم لعلاج البلاعيم، لعلاج الصدر، لعلاج الكحه، كل شيء يفيد. شوف كركم بهالطريقه، لا تزيد، تحطيه هني. الملح بهالطريقه لا تزيد. عقب شو تسوي؟ تجيب ماي حار موغر، تكون موغر ماي حار وتصبه. حلو. عقب تمكس الملح والكركم وتشرب. اول شيء قبل الشرب تتغرغر. شو يعني تتغرغر؟ 3 مرات. شو تسوي؟ تحطي فيها غرغر. الغرغره من كلمتها. تسوي بهالطريقه 3 مرات وتطلع برا. بعد ال3 مرات تشربه 3 مرات، 3 يمغات. يمغه اولى، يمغه ثانيه، ويمغه ثالثه. تستعمل هالكركم هذا تستعملونه على الريج. اول ما تقوم الصبح كركم وملح وماء ساخن وخلطهم. اول شيء تغرغر 3 مرات وبعدها اشربها 3 مرات. مو بلازم تشربها جلاس كامل. نفس العمليه تسويها قبل لا تنام. كركم وملح وماء ساخن وخلطهم، تغرغر وعقب اشرب. تسالني شو يسوي؟ هذا يا ابوي دواء الاوليين. هذا يعقم البلاعين، يعقم صدرك، يشيل الالتهابات اللي في بلاعيمك، يشيل الالتهابات اللي في صدرك.